السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى ان انتوا تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا فيديو النهاردة. زي ما انتم شايفين هنعمل النهاردة العيش البيتي الجميل ده. منظر نفخة العيش كده وهي على الطاسة بجد تحفة، وكمان ريحة الخبيز في البيت حلوة جدا، وريحة العيش نفسه بتبقى جميلة جدا، وطريقته سهلة ومكوناته بسيطة. هنبدأ دلوقتي وهنشوف طريقته مع بعض وازاي نخلي قوامه طري بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وكمان طعمه لذيذ. بس يا ريت قبل ما نبدا، لو اول مره تشوفوني، انا اسمي ليندا ودي قناتي. يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك. ويلا نبدا على طول الطريقه. اول حاجه هحتاجها هي كوبايه من الميه الدافيه، وهنزل عليها بمعلقه كبيره من الخميره ومعلقه صغيره من السكر، وهخلطهم مع بعض كويس جدا لحد ما كل حاجه تتمازج، وهسيبهم بقى على جنب لمده 10 دقايق لحد ما الخميره تتفاعل. دلوقتي بقى في الفود بروسيسور هنزل ب4 كوبايات من الدقيق، رشه ملح، معلقه صغيره من البيكنج باودر، ومعلقه صغيره من الخل، وكمان خليط الخميره اللي احنا عملناه. كل المقادير هتلاقوها تحت في الديسكريبشن بوكس. كمان دي الاتاشمنت اللي انا هحتاجها في العجين. لو انتم مش عندكم الفود بروسيسور اللي هو العجين او اي حاجه كهربائيه، ممكن تعملوها طبعا على ايديكم وتعجنوا العجين على ايديكم، برده بيطلع قوامه مظبوط جدا. بس اهم حاجه ان ياخد وقته في العجن. المقادير دي بتحتاج معايا من كوبايه وربع لكوبايه ونص، بتبقى حسب نوع الدقيق. انا المقادير دي خدت معايا بالظبط كوبايه ونص من الميه. طبعا لازم تكون الميه دافيه عشان الخميره ما تبص مننا. في اول العجن هتحسوا ان العجينه شكلها مش مظبوط خالص ومش متناسق، بس ما تزودوش ميه عن كده. وهتلاقوها فجاه بدات تلم وبقى شكلها متناسق زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه ان انتوا لما تيجوا تعجنوا تدوا لها وقتها في العجن، يعني يفضل من 7 ل 10 دقائق للعجن. كل ما العجينه تتعجن اكتر كل ما يبقى قوام العيش احسن واطرى معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بدأت بقى اطلع العجينة على البورد، وحطيت عليها شوية من الدقيق عشان ما تلزقش معايا، وبدأت اخلطها بايدي برضو عشان اتأكد ان كل حاجة امتزجت مع بعض. شايفين قوام العجينة عاملة ازاي؟ انا سبتها تتعجن حوالي 10 دقايق في الفود بروسيسور. ده قوامها بتكون بتلزق شوية، وكمان العجينة لينة جدا. رجعتها تاني في البولة وبدأت اغطيها بالبلاستيك راب. نغطيها كويس جدا لان احنا هنسيبها تخمر، وكمان هنزل عليها بالفوطة علشان احطها في مكان مظلم. في الشتاء بنحطها تقريبا حوالي ساعتين لغاية ما تخمر في مكان دافي، ولكن في الصيف ممكن نص ساعة، ساعة الا ربع. طلعت منها الهواء بعد ساعتين وبدأت اعملها كور بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بقطعها كده كور صغيرة وابدأ اشكلها. بتكون حجم الكورة تقريبا قد البرتقان البلدي. في التري اللي انا هحط فيه الكور دي برضو رشيت رشة من الدقيق. اهم حاجة الدقيق يكون جنبكم يا جماعة، حتى ايديكم تحطوا فيه دقيق، لان العجينة برضو بتلزق، مش اللي هي يابسة خالص، لا هي بتلزق خفيف، بس برضو لازم تحطوا دقيق على ايديكم وعلى التري عشان ما فيش اي حاجة تلزق فيها. بالشكل ده بدأت اكورها. العجينة عملت معايا تقريبا حوالي 11 كورة، حجمها متوسط زي ما انتم شايفين كده. وبعدين بدأت ارش عليها من الوش كمان شوية دقيق علشان هغطيها بالبلاستيك راب، وهسيبها ترتاح حوالي 10 دقايق برضو لحد ما حجمها يتضاعف بالشكل اللي انتم شايفينه ده. انا رشيت الدقيق عشان العجينة ما تلزقش في البلاستيك راب. برضو على البورد رشيت دقيق وبدأت بقى افردها بالشكل اللي انتم شايفينه ده. ده بيكون شكل أرغفة العيش. اهم حاجة تكون السماكة بتاعته مش رفيعة قوي ومش تخينة قوي، لان لما تكون سميكة زيادة عن اللزوم هتبقى مليانة عجين من جوه، وبرضو لو رفيعة قوي ممكن ما تقبش معاكم بسهولة. تمام، فانا بعملها بيكون سمكها زي ما انتم شايفين كده، ما بيعديش النص سنتي. بدأت افرد رغيف رغيف بالشكل ده بس كده. دلوقتي بقى في طاسه سخنه على النار هبدا، الطاسه طبعا لازم تكون سخنه جدا. هبدا انزل باول رغيف انا فردته بالشكل ده، بحطه على الوش، وبعدين احسه ابتدى خلاص يستوي، بقوم قلباه على الوش التاني بالشكل ده باستعمال السباتشولا. برضو بستنى عليها حوالي دقيقتين وبرجع اقلبها تاني، واسيبها بقى لحد ما هي تتنفخ بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طريقته سهله جدا وبسيطه. النار تكون متوسطه والطاسه تكون سخنه. كل فتره ما بين كل رغيف والتاني لازم امسحه كويس جدا بالمنديل علشان ما يبقاش فيه بواقي دقيق على الطاسه يتحرق ويلزق في الرغيف اللي بعده، فبالتالي يطلع لي دقيق الرغيف شكله محروق.
بالنسبه للرغيف ده كان في فتحه من الجنب كده بتطلع الهواء، فانا سديتها بالسباتشولا، ساعدت الرغيف فخليته اتنفخ زي ما انتم شايفين كده. وده رغيف اتنفخ عادي، بس برضو لو انتوا لقيتوا ان في مثلا فتحه من الجنب ولا حاجه ممكن تسدوها عن طريق السباتشولا زي ما انا ما بعمل كده، ده بيساعد الرغيف انه يتنفخ. ولو حصل مثلا لقيتوا ان الرغيف بقى فيه كذا فتحه من الجوانب ومش بيتنفخ معاكم، عادي خالص مفيش مشكله، حتى لو ما اتنفخش الرغيف بيطلع حلو جدا وبتقدروا تفتحوه عادي بعد التسويه. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده انا خلصت كل الكميه، وده بيكون شكل العيش. بجد قوامه حلو جدا وطري وطعمه لذيذ. وبس كده، ده بيكون فيديو النهارده. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو والطريقه تكون عجبتكم، ويا ريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك للفيديو، ولو مش مشتركين في القناه تشتركوا دلوقتي وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وبالف هنا وشفا لكل اللي هيجربها، وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم.